السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم معانا في فيديو جديد على قناتنا قناة موكا تشانل. ان شاء الله باذن الله تعالى الفيديو ده يكون مناسب جدا جدا لكل الناس اللي بتسال على غساله هوفر. وكميه الرسائل اللي بتجيلي من ناس كتيره جدا خاصه بالغساله دي، هل الغساله كويسه، هل الغساله وحشه، ايه مميزاتها، ايه عيوبها. احنا عملنا سلسله فيديوهات كتيره جدا، حوالي 7 أو 8 فيديوهات خاصين بالغساله دي، من اول ما فتحنا الكرتونه بتاعتهم وذكرنا كل المميزات والعيوب ونتعامل معاها ازاي. ان شاء الله هتلاقوا الفيديوهات دي في صندوق الوصف تحت، وتابعوا الفيديو ده عشان الفيديو ده ناس سالتني كتير جدا جدا على البرامج الخاصه بالغساله. فان شاء الله باذن الله تعالى من خلال الفيديو ده هنراجع مع بعض كل برنامج ونقول ايه مميزاته وعيوبه، ونقول كمان البرنامج ده نشتغلوا لايه والبرنامج ده نشتغلوا لايه والمده بتاعته. كل ده نتابعه من خلال الفيديو. بس كالعاده قبل ما نبدا الفيديو هطلب منكم ان انتوا تدعمونا على قناتنا من خلال ان انتوا تعملوا لايك للفيديو وتعملوا سبسكرايب عندنا في القناه، وكمان تعملوا شير للفيديو علشان يستفيد بيه اكبر عدد ممكن من الناس. ويلا بينا نبدا الفيديو ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. طب يلا بينا نبدأ على طول. انا اوريدي الغسالة احنا حطينا فيها مجموعة من الادوات الخاصة بالمائدة، وزي ما احنا شايفين مجموعة من الاطباق والمعالق وكل حاجة خلاص مليناها، وهنبدأ ان احنا نشرح شرح فعلي على الحاجات دي، ونختار البرنامج المناسب اللي احنا شايفينه اللي هينفع ان هو ينظف الحاجات دي وتبقى بالنسبة لنا حاجة كويسة جدا. فتعالوا يلا نبدأ على طول ونقفل كده ونبدأ نفتح البرامج وناخدهم مع بعض برنامج برنامج. الغسالة بتيجي ما شاء الله ب 12 برنامج، عدد كبير جدا من البرامج، وكل برنامج فيهم بيكون ليه وظيفة معينة وبيعمل هدف معين. طبعا بصراحة عشان أكون صادق معاكم، يكاد يكون عدد البرامج اللي احنا بنستخدمها من ال 12 برنامج دول تقريبا 3 أو 4 برامج بالكتير قوي، هم دول اللي احنا دايما بنستخدمهم، وهم دول دايما اللي احنا دايما بنعتمد عليهم في على حسب النوعيه بتاعه الغسيل اللي احنا حابين نشتغل عليها. طيب تعالوا الاول نحط الفيشه في الكهرباء ونفتح كده الغساله ونمسك كده برنامج برنامج، ونبدا كده ناخد كل برنامج من دول نقول ايه المواصفات بتاعته والوصف بتاعه بيعمل ايه، وكمان ايه المميزات بتاعه البرنامج دوت. نفتح كده، ومجرد ما بنفتح بندوس على اول زرار بتاع الباور وبيظهر لنا اوتوماتيك على طول اول برنامج، وهو برنامج الايكو. وبرنامج الايكو دوت بيبقى بيشتغل على درجه حراره 45 درجه، ودي درجه حراره كويسه قليله مش كبيره، ولمده 3 ساعات ونص، تقريبا 3 ساعات و25 دقيقه. وكمان ده البرنامج الاول اللي هو البرنامج الايكو. وبرنامج الايكو هو اول برنامج، ومن ضمن المميزات بتاعته ان البرنامج ده بيوفر جدا في استهلاك الكهرباء واستهلاك الميه. كمان لو ملاحظين من خلال الفيديو في زرار انا عمال اضغط عليه بايد لمبه والوقت بيزيد، يعني دلوقتي 3 ساعات و25 دقيقه، طفيته بقى ساعتين 50. ايه الزرار ده مهم جدا، وهو ان لو حضرتك مثلا عايزه تنامي بالليل والغساله تخلص، المفروض ان الغساله لازم لما تخلص تروحي تفتحي الباب بتاعها عشان تعملي تجفيف طبيعي، وده مهم جدا. ما تسيبيش الغساله بابها مقفول. فلما حضرتك بتضغطي على الزرار ده بيزود الوقت من ساعتين و50 دقيقه ل3 ساعات و25 دقيقه، بس في المقابل بتاع ده ان الباب هيفتح لوحده. طب لما تقفليه، اول ما حضرتك بتقفليه بيرجع ساعتين و50 دقيقه، يعني البرنامج هيقعد ساعتين و50 دقيقه، بس حضرتك لازم تروحي تفتحي الباب. يبقى ده البرنامج الاول. البرنامج التاني هو برنامج الستيم او برنامج البخار، وده بيشتغل ب 75 درجة مئوية حرارة وبيقعد ساعتين و10 دقايق. البرنامج ده هو عبارة عن دورة من رشاشات المية والبخار بيشتغلوا مع بعض. البرنامج ده بيكون مهم جدا جدا عشان يشيل الاوساخ ويشيل البكتيريا لو كانت موجودة في الاطباق والحلل بتاعتك. يبقى البرنامج ده مهم جدا ليه؟ لو انت عايزه بقى تنضفي الحاجه كويس قوي بالبخار، تديه وتشيل البكتيريا وتشيل الاوساخ جامد، برنامج الستيم ده. البرنامج لوحده ساعتين و10 دقايق. لكن لو حابه تستفيدي بميزه انك انت الباب يفتح اوتوماتيك بعد ما بتخلصي الغسيل، بيبقى ساعتين و28 دقيقه. لو انت مثلا في خلال اليوم وشغال وقاعده جنب الغساله، خلاص خليه ساعتين و10 دقايق، واول ما يخلص هتسمعي صوت الغساله تروحي انت تفتحي الباب اوتوماتيك عشان يعمل التهويه او التجفيف الطبيعي. اتفقنا؟ طب انا ليه كل برنامج هضغط على زرار اللي هو بتاع ان الباب يفتح اوتوماتيك؟ لان في بعض البرامج ما بتقبلش الكلام ده. طيب البرنامج الثالث هو برنامج اللي هو اليونيفرسال، اللي هو البرنامج الشامل، وده برنامج تقدري تستخدميه برضو علشان يشيل الاواني المتسخه بس من غير بخار.
يعني مش بالبخار زي البرنامج التاني. فهنلاحظ هنا ان درجه الحراره 60 مش 75 زي البرنامج اللي فات، ومدته ساعتين. خلينا نقول ان الفرق ما بين البرنامج التاني والبرنامج التالت مفيش فرق غير ان البرنامج التاني درجه حرارته اكبر، وكمان بيعتمد على درجه البخار العالي. اما البرنامج التالت بينظف الاواني المتسخه واي عناصر تانية انت عايزاها، وبينظف تنظيف كويس جدا، وخصوصا لو عندك حلل ولا حاجه تحطيها في البرنامج رقم 3 ده. وده برنامج تلقائي، وبرده برنامج من البرامج اللي بتقدري ان انت من خلالها تستخدمي خاصيه ان الباب يفتح لوحده، لان في بعض البرامج هنشوفها دلوقتي هنلاقيها ما بتدعمش الكلام ده. البرنامج اللي بعده برنامج الرابط 39، وده برنامج حلو قوي مدته 40 دقيقه بس. ده برنامج اسمه برنامج الغسل السريع. يعني عندك كام طبق كده وكم معلقه اواني مش كتيره قوي، عايزه تعملي عليها دوره سريعه، وعلى فكره بينظف كويس جدا، يعني بس بشرط ان تكون المواعين ما هياش متسخه جدا. يعني البرنامج ده يبقى حلو قوي ويبقى مميز جدا بس لما تكون الادوات والمواعين ما تبقاش متسخه جامد. يعني لو بعد الوجبه مباشره حضرتك خدتي الادوات وحطيتيها في الغساله، ممكن تحطيها على برنامج 39 ده، يبقى ممتاز جدا. وعلى فكره احنا بنشتغل عليه على طول البرنامج الرابع دوت، لانه بيخلص بسرعه 39 دقيقه، وكمان من افضل البرامج، بيطلع نتائج محترمه جدا جدا. فده البرنامج الخاص بيه اللي هو الرابid سبيد اللي هو 39 درجه. طب ايه عيوب البرنامج ده؟ عيوب البرنامج ده انه لا يدعم خاصيه ان الباب يفتح لوحده لما الغساله تخلص. يعني لو جيتي ضغطتي على الزرار اللي احنا عمالين ندوس عليه، اللي هو الزرار دوت اللي هو ان الباب يفتح تلقائي، هنلاقي ان ده ما بيدعمهوش البرنامج دوت اللي هو البرنامج الرابط 39. يعني ايه؟ يعني حضرتك لازم هتتوجهي للغساله بعد ما تخلص وتفتحي الباب بنفسك. فده برنامج الرابط 39. البرنامج اللي بعده وهو الرابط 29، ده اقل برنامج مدته نص ساعه بس او 29 دقيقه. طب البرنامج ده يفرق ايه عن البرنامج رقم 4؟ ده انا بيقوم بنفس الوظيفه، بس البرنامج رقم 4 اللي هو الرابط 39 ده بيشغل ممكن نقول مثلا ان هو ياخد حموله 8 افراد، اما رقم 5 ياخد حموله 6 افراد بس. فده برضو بنفس الطريقه، مجموعه اطباق عايزه تغسليها بعد الوجبه مباشره تحطيها على برنامج النص ساعه. وبرضو البرنامج ده ما بيدعمش ان انت ما بيدعمش ان الغساله تفتح لوحدها، لازم حضرتك تروحي تتجهي للغساله علشان تفتحيها. البرنامج اللي بعده اللي هو البرنامج البري ووش. البري ووش ده عباره عن برنامج مدته 5 دقائق، كل وظيفته ان هو بيغسل بيغسل بس وبيشطف، يعني بيشطف بس قبل الغسيل، فبيبقى مدته 5 دقائق. وطبعا ده ما بيدعمش برضو ان الباب يفتح لوحده بعد ما يخلص. يعني دي زي ما بنسميها كده دوره شطف 5 دقائق بس، تشطف بميه، يعني ده شطف ميه بس قبل اي برنامج. البرنامج اللي بعده اسمه برنامج الهايجين او بنسميه برنامج النظافه. ده عباره عن دوره مضاده للبكتيريا، وظيفتها ان هي تغسل وتعقم الاطباق. وده بقى معمول عشان الحاجات اللي انت عايزه تعقميها كويس قوي، وكمان الحاجات المتسخه بشده. البرنامج ده زي برنامج الستيم، البرنامجين درجة حرارة عالية جدا، درجة حرارة 75. انت بتعقمي الحاجة كويس جدا في برنامج الهايجين ده، مدته ساعتين 38 دقيقة. دوت لو حضرتك هتستخدمي الخاصية بتاعت ان الباب يفتح لوحده. من غير الخاصية دي هو ساعتين وتلت بس. فده برنامج تقدري حضرتك ان انت تستخدمي فيه الخاصيه اللي احنا بنقول عليها. الخاصيه دي مهمه جدا جدا جدا، لازم الغساله اول ما تخلص الدوره لازم حضرتك تفتحي الباب علشان يعمل تجفيف الغساله نفسها ما تبصش من بعد فتره يعني. طيب يبقى ده برنامج الهايجين، زي برضو برنامج الستيم بنفس الطريقه. البرنامج اللي بعده اسمه برنامج التوتال كير او العنايه الشامله. ده برضو برنامج حلو قوي، وده بيشتغل ازاي؟ بيعمل دوره كويسه جدا للحاجات اللي فيها ازاز، اللي فيها خزف، اللي فيها صيني، الحاجات اللي هي الحساسه شويه اللي ممكن تبقى سهله ان هي تتكسر، فحضرتك بتحطيها في التوتال كير. وده برنامج بيبقى على 48 درجه وبيشتغل ساعه 40 دقيقه. ولو هتستخدمي خاصيه ان الباب يفتح تلقائي هيبقى مدته ساعتين. حلو قوي للحاجات الخفيفه، يعني للاواني الزجاجيه، للحاجات اللي هي الازاز، اطقم البايركس والكلام ده، حضرتك تحطيها في التوتال كير تبقى ممتازه جدا. طيب وطبعا بيدعم الميزه اللي احنا قلنا عليها. طب الفرق بيكون حوالي 20 دقيقة بس، يعني من غير الخاصية دي بتبقى ساعة و40 دقيقة، ولو هتضيفي له خاصية الفتح التلقائي هيبقى مدته كام؟ هيبقى مدته ساعتين. ده البرنامج اللي هو برنامج التوتال كير او برنامج العناية الشاملة.
طيب ايه البرنامج اللي بعد البرنامج ده؟ هو البرنامج رقم 9، والبرنامج اللي هو الاوتو البرنامج اللي هو يونيفرسال بلس. اليونيفرسال بلس او البرنامج الشامل الاضافي ده برنامج للحلل برضو، معمول علشان خاطر تتاكدي ان الشطف النهائي، العمليه النهائيه بتكون عمليه قويه شويه، يعني بتبقى اقوى من البرنامج رقم 3. في اليونيفرسال العادي وفي اليونيفرسال بلس، ده بيبقى اقوى من البرنامج رقم 3 شويه، لان في عمليه الشطف الاخيره مده البرنامج ساعتين وخمس دقائق، لكن لو هتضيف عليه خاصيه الفتح التلقائي بيبقى ساعتين و23 دقيقه. ده البرنامج اللي هو اليونيفرسال بلس. البرنامج ده برنامج قوي جدا برضو، وافضل من برنامج رقم 3 شويه، لان درجه الحراره فيه بتبقى عاليه جدا. درجه حراره 75 اكبر من درجه الحراره اللي في البرنامج رقم 3. طب البرنامج اللي بعد كده اللي هو الديلي ووش ده برنامج بيشتغل على درجة حرارة 55 درجة، وبيبقى مدته ساعة وتلت. والبرنامج ده برنامج تقدري حضرتك تشتغل عليه اكتر من مرة في اليوم. ده في الريكومنديشن بتاعت الغسالة للاطباق عادي جدا، تقدري حضرتك ان انت تستخدميه اكتر من مرة خلال اليوم. في برامج ما ينفعش تعمليها غير مرة واحدة في اليوم يبقى افضل، لكن ده تقدري تستخدميه اكتر من مرة في اليوم. وطبعا بيستخدم خاصية الفتح التلقائي، وبيزيد من ساعة وتلت لساعتين. بس البرنامج دوت مش بتقدري تحطي فيه حاجات تقيله، ما تكونش حاجات متسخه جامد يعني الحاجات اللي هي تكون احمال خفيفه، احمال عاديه، اطباق مش متوسخه قوي او حلل مش متوسخه قوي. ويفضل ده مش بتاع الحلل، يعني البرنامج ده مش للحلل، ده للاطباق او الاحمال العاديه اللي بيكون عند حضرتك. البرنامج اللي بعده اللي هو البرنامج الايكو بلس، واللي انا بصراحه يعني شايف ان مفيش فرق كبير قوي ما بينه وما بين البرنامج الاول اللي هو الايكو. ده درجه حراره 55، التاني كان تقريبا 45. هنا 3 ساعات و10 دقائق، هناك 3 ساعات ونص. مفيش فرق كبير قوي. وكمان ما بتقدرش تحط فيه الحاجات اللي هي المتسخه جدا. برنامج يعني انا شايفه برضو تكرار، يعني شايف البرنامج ده مفيش فيه اي اضافه. ده اللي هو البرنامج الايكو بلس. وطبعا بيقبل خاصية الفتح التلقائي، بيوصل ل3 ساعات. لو انت هتستخدمي خاصية الفتح التلقائي، من غيرها 3 ساعات و10 دقايق. يعني دي الميزة الوحيدة اللي فيه، ان هنا دايما الفتح التلقائي بتزود الوقت، لكن في البرنامج ده لو هتعملي فتح تلقائي الوقت هيقل، بدل ما هيبقى 3 ساعات و10 دقايق هيبقى 3 ساعات. يعني برضو انا ما انبهرتش، يعني برضو عادي جدا، ومش شايف فيه يعني مش شايف فيه اي اضافة للبرنامج ده بصراحة يعني. البرنامج اللي بعده البرنامج الاخير اللي هو برنامج الجلاس واير، اللي هو برنامج غسل الاواني الزجاجيه. البرنامج ده حلو قوي لو عندك كاسات، لو عندك حاجات مثلا ممكن تقولي مثلا ادوات تكون عايزه تغسليها زجاج وكده، هو حتى عامل لك علامه الكاسات. بس الحاجات الازاز اللي احنا نخاف تتكسر او حاجه تعمليها في دوره كلها في البرنامج ده. بيشتغل على 48 درجه، مدته ساعه 35 دقيقه، وبيقبل خاصيه الفتح التلقائي، وبيكون في حدود ساعتين. ده البرنامج رقم 12. دي كده كل ال 12 برنامج الشرح بتاعهم. طبعا حضراتكم هتلاحظوا ان معظم البرامج احنا بقول نفس الكلام وبعيده، فعلشان كده انا هقول لحضراتكم ملخص البرامج ايه من وجهة نظري. انا من وجهة نظري في كام برنامج او 3 او 4 برامج جامدين جدا. يعني انا من وجهة نظري برنامج الرابط 39 ده محترم قوي، 39 دقيقة، عناصر شديدة اتساخ بس يكون بعد الوجبة مباشرة، ده حلو قوي، ده برنامج ممتاز جدا. وفي برنامج اللي هو الخاص اللي بالستيم، بس انا ما بستخدم، يعني احنا ما بنستخدمهوش على طول. برنامج الستيم ده ممكن ان احنا نستخدمه مثلا كل يوم كل يومين مثلا مره، لانه خلي بالك انك تشغلي الغساله كل يوم على 75 درجه، يعني اجهاد قوي جدا للغساله. فلما يكون عندك حاجات قويه او حاجات متسخه جدا جدا، البرنامج رقم 2 او البرنامج رقم 3 هيكون اختيار ممتاز جدا. البرنامج التاني اللي هو باستخدام البخار الستيم، وان كنت انا بقى بفضل اللي هو البرنامج التلقائي رقم 3 اللي هو برنامج اليونيفرسال. يعني البرنامج رقم 3 ده يعتبر ممتاز جدا جدا، لانه بتقدري ان انت تحط فيه اي عناصر انت سبتيها طول اليوم. يعني اي عنصر من العناصر او اي حلل سبتيها طول اليوم عاوز تغسليها اخر اليوم، ولو فيها حلل هيكون برنامج اليونيفرسال. يبقى تعالوا كده نقول تاني: برنامج الرابط 39، وبرنامج اليونيفرسال، وبرنامج الستيم. انا شايف ان الثلاث برامج دول كويسين جدا جدا جدا. بقيه البرامج في عندك حاجات حلوه، في عندك حاجات مثلا حلوه تانية. في برنامج الهايجين ده جامد جدا، لان البرنامج ده برضو بيعقم جامد جدا على 75 درجه، فده برضو برنامج حلو. بقيه البرامج بصراحه بحس ان هي بتتكرر. يعني اليونيفرسال بلس هو نفس اليونيفرسال العادي. شايف الايكو بلس هو الايكو العادي. الديلي ووش ما مش شايف له اي فايده. البري ووش اللي هم ال5 دقايق دول تقدري تغسلي كده اللي هو بتشطفي الحاجه، ما بتنضفش طبعا، ده بس بتشطف الغساله مش اكتر من كده.
طيب يبقى دول كده ملخص البرامج ده من وجهة نظري. انا دلوقتي اخترت برنامج اللي زي ما حضراتكم شايفين في الفيديو، برنامج اللي هو 39 دقيقة اللي هو الرابد 39، وبدأت على طول ان انا اعمل زرار الستارت وهتبدأ الغسالة ان هي تشتغل على طول. وحابب بس ان انا ادي لحضراتكم مثال على البرنامج. احنا برنامج 39 ده بشتغل بيه على طول، وبصراحة بيطلع نتائج كويسة جدا. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا. اتمنى من ربنا سبحانه وتعالى ان اكون حاولت ان انا ارد على الاسئله بتاعت حضراتكم. معلش الكلام كله شبه بعضه لان البرامج كلها بتقوم بادوار قريبه جدا جدا من بعض، بس انا حاولت ان انا اقول لحضراتكم على الثلاث برامج الحلوين قوي او الاربع برامج اللي احنا بنشتغل عليهم على طول. واتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا من الفيديو ده. وكالعاده في نهايه الفيديو هطلب منكم ان انتم تدعمونا، ودعمكم ده هو اللي بيخلينا نكمل بعد كده، عن طريق ان انتم تعملوا لنا لايك للفيديو، وده مهم جدا، وتعملوا سبسكرايب عندنا في القناه، وكمان تعملوا شير للفيديو عشان يستفيد بيه كل الناس. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، واللي عنده اي استفسار يحط لي تحت في الكومنتات. وما تنسوش تدخلوا على القناه، هتلاقي فيديوهات كتيره جدا جدا مختلفه ان شاء الله تعجبكم. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.